السلام عليكم chers élèves. في هاد الدرس هذا غنشوفو l'équation d'une droite dans un repère معادلة المستقيم. هاد الدرس هذا راه très facile، يعني جد بسيط، مفيهش بزاف ديال les propriétés. دونك نبداو. l'équation y égale mx plus b est appelée l'équation réduite de la droite. يعني المعادلة y تساوي mx زائد b تسمى المعادلة المختصرة للمستقيم. يعني أي مستقيم يمكن نسميوه دي أو دلتا أو أ بي أو سي دي على حساب لي زابولاسيون ديال لي droites. Le nombre m est appelé le coefficient directeur de la droite d. إذا هاد m هذا اللي تيكون لاصق في x أو هاد العدد نشوفوه مع التمارين، هاد mx يعني هاد m هذا بوحدو تيتسمى لو كويفيسيون ديريكتور أو بالعربية المعامل الموجه دو لا droite d، يعني معامل موجه تاع المستقيم d. Le nombre P est appelé l'ordonnée à l'origine، وهاد العدد P هذا كيتسمى l'ordonnée à l'origine، يعني الأرتوب عند الأصل. يعني ما معنى الأرتوب عند الأصل؟ باش تيكون الأفصول صفر كنشوفو هاد الأرتوب هذا شحال كيساوي. إذا نشوفو دابا لو كالكول دي كوفيسيون ديريكتور، كيف نحسب هاد المعامل الموجه أو هاد ام هذا، أو هاد ام هو المعامل الموجه. زيدو هنايا ام soit A et B deux points de coordonnées respectives xa, ya, xb, yb avec xa différentes à xb. لأن هنا قالك لتكن A و B نقطتان ذات الإحداثيات xa ya xb yb، يعني A الإحداثيات ديالها هما هادو xa ya، و B نقطة B الإحداثيات ديالها xb yb. إذا هاد الإحداثيات تنظن شفتوهم في الدرس السابق، بحيث خصها xa تكون تخالف xb. إذا باش نحسبو هاد m هذا، هاد لو كويفيسيون ديريكتور دو لا droite أ بي ديال هاد المستقيم هذا أ بي، يعني اللي كيمر من النقطة أ والنقطة بي، تنستعملو هاد العلاقة هادي. خصكم تحفظوا هادي باغكور، هادي ضروري خصكم تعقلوا عليها. m est égal yb moins ya sur xb moins xa، يعني أن الأرتوب ديال النقطة بي هو yb ناقص ya ناقص الأرتوب ديال النقطة أ على الأفصول ديال النقطة بي ناقص الأفصول ديال النقطة أ. إذا غنديرو واحد لابليكاسيون باش تفهمو كيفاش حنا كنصايبو هاد المعادلة ديال المستقيم. قالك ابليكاسيون يعني تطبيق. trouver l'équation de la droite AB telle que A عند الإحداثيات أو لي كوردوني ديالها موان دو تخوا، هادي راه بوان فيرغول ماشي دو فيرغول تخوا. إذن بوان فيرغول و بي الإحداثيات ديالها يعني 4 ناقص 1. باش نقول الإحداثيات يعني تنقصد الأفصول والأرتوب. تخي بيان. ألوغ هنايا نقيدو هاد ليكزومبل، سجلوه عندكم في الدفتر. إذا غنشوفو كيفاش أول حاجة كنديروها شناهي. أول حاجة كنديروها هي كنديرو calcul de m. الوغ حنا كنعرفو المعادلة أو الشكل العام ديال معادلة مستقيم تتكتب على هاد الشكل هذا y تيغال mx بلس b. كاين بعض الأساتذة اللي ما تيكتبوهاش بحال هكا، تيغيرو الحروف. مثلا يقدر يدير لك هنا ax بلس b أو ex بلس f. المهم الشكل العام ديال المعادلة المستقيم تيتكتب على هاد الشكل هذا. أول حاجة حنا كنديروها هي كنكالكوليو هاد ام هذا، هاد ام هذا مفهوم. إذا هنايا عندنا ام شنو غيساوي، نطبقو العلاقة.
عندي العلاقة كتقول لي أن إكغيك بي ناقص إكغيك أ، بأنهم عطاونا النقاط أ و بي، يقدر يعطي يبدلهم لك يقولك المستقيم أو إف أو إم إن، نتوما خصكم تردو البال. إذا إكغيك بي ناقص إكغيك أ على إكس بي ناقص إكس أ، وكنقوم بعملية التعويض. ألوغ جو رومبلاس إكغيك بي باغ sa valeur YB est égale à YB هي moins 1 moins YA. YA est égal 3. Très bien. Sur XB. XB est égal 4 moins XA. XA est égal moins 2. Alors, remarquez, moins 2, je vais l'écrire entre parenthèses. Très bien. Alors, maintenant, je calcule. Moins 1, moins 3. Ça fait moins 4. 4 moins 2. Ça fait 4 plus moins fois moins donne plus. 4 plus 2, c'est 6. Alors, je vais simplifier. Moins 4 sur 6, c'est moins 2 sur 3. Très bien. Alors, M égale moins 2 sur 3. Alors, l'équation sera, ou bien s'écrit comme ça. Moins 2 sur 3, je remplace M par sa valeur. Moins 2 sur 3, X plus P. Maintenant, je vais chercher le nombre P. Alors, regardez, on a A appartient à B. Désolé, à la droite AB. Et B appartient aussi à la droite AB. Moi, je vais prendre A أو B. اللي بغينا تناخدو إما A أو B. يعني بما أن A كتنتمي للمستقيم AB و B كتنتمي للمستقيم AB، كناخد اللي بغيت. يعني نشوفو ناخدو A. الإحداثيات ديالها شحال؟ A الإحداثيات ديالها ناقص جوج 3. مفهوم؟ إذا أنا كنمشي هاد الإحداثيات هادو كنعوضهم في هاد المعادلة هادي. إذا إكغيك غنعوضو بشحال؟ ب3 تساوي ناقص جوج على 3 فوا إكس. إكس شحال عندي هنايا؟ أ. إذا إكس أ شحال غيساوي؟ فوا موان 2 بلس بي. داكوغ. ألوغ دابا كنحسبها هادي. ألوغ هادي 3 إت إيكال موان 2 fois moins 2, ça fait plus 4. Ça fait 4 sur 3 plus P. Alors P est égal 3 moins 4 sur 3. Ça fait 5 sur 3. Alors P عطانا 5 على 3 وتنعوضو في المعادلة. في هاد المعادلة هادي اللي لقيت. إذا إكغيك تساوي موان 3 إكس بلس بي. هذه هي المعادلة ديال المستقيم. إذا هذه هي المعادلة ديال المستقيم. الشكل العام ديال أول حاجة كنديرو باش يقول لي طلب منك تحدد المعادلة ديال المستقيم، كنحطو الشكل العام إكغيك كيساوي إم إكس زائد بي، وتنحسب الميل أو المعامل الموجه لو كويفيسيون ديريكتور اللي هو إم إيكال، تنحط العلاقة إكغيك بي ناقص إكغيك أ على إكس بي ناقص إكس أ، وكنعوضهم بالقيم ديالهم وكنحسب كنلقى إم. تنجي تنحطو هنا في المعادلة كيبقى ليا بي. باش نلقى بي يمكن ليا خديت النقطة أ كتنتمي للمستقيم اللي تنحدد دابا المعادلة ديالو هو أ بي، يعني بغيت نخدم بي نخدم بها لا تخرج ليا نفس النتيجة ديال بي. إذا خديت هاد الإحداثيات ديال أ عوضتهم هنايا. إكغيك عوضتها 3، إكس عوضتها بناقص جوج وخرجت ليا بي 5 على 3. إذا ديزولي هنايا معوضتش بي. إذا إكغيك تيكال موان 2 sur 3 x plus 5 sur 3. Alors هذه هي l'équation réduite de la droite A B. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد l'équation de la droite. Alors la vidéo prochaine إن شاء الله نشرح لكم
العلاقة بين deux droites parallèles et deux droites perpendiculaires. Alors, الله يعاونكم.